السلام مشاهدي ومشاهدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اليوم في هذا الفيديو غنقدم لكم الكعبه باسرارها كامله، لا بالنسبه للعجين ولا بالنسبه للعقده. ما تنساوش البارطاج واللايك. السلام مشاهدين ومشاهدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في اثر الصحه والعافيه وسعداء يا رب العالمين. اليوم في هذا الفيديو غنقدم لكم الكعبه او اللي كيقولها كعبه وزار ان شاء الله، ولا لي كوندو غازير. المهم بالنسبه للمقادير غنبداو اول حاجه مقادير العجينه ديال كيلو ديال العجينه. كيلو ديال العجينه كتخرج لنا مع كيلو ديال العقده ديال اللوز. كنحتاجو كيلو ديال الفرص يكون من النوعيه الممتازه، اي ما يعادل 3 زلايف كبار، 3 المعالق كبار د الزبده درجه حراره المطبخ، يعني ما تكونش بارده في الثلاجه. كنحتاجو معلقه كبيره د السكر كلاصي، الروح ديال اللوز غناخدو المهم ثلث كاس ديال ماء الزهر، غنضيفو له الماء باش نخلطو العجين وشويه د الملحه. هذا بالنسبه للمقادير. ندوزو الطريقه ان شاء الله. اول حاجه شنو كنديرو؟ كناخدو دقيق، هو الاول كيلو، بسم الله. ثلاثه زلايف كبار، 3 ديال لي مورسو ولا الطروفه ديال الزبده، يعني 3 معالق كبار هكذا. كناخدو بعدا داك ماء الزهر، كيبان لكم مزيان. كنزيدو معاه معلقه صغيره ديال الروح ديال اللوز، هانتوما. كنضيفو له، ما تعجنوش بالماء الزهر كامل باش ما تجيكمش العجينه يابسه. نسيت ما قلت لكمش 4 المعالق زيت المائده، 4 المعالق كبار هذا نديرو معاكم. انا صافي درت هنا داك الروح ديال اللوز مع ماء زهر، ثلث ديال الكاس ديال ماء زهر، وزيدت عليه الماء. ما تعجنوش الماء زهر تكون يعني كامله، لان كتجي العجينه يابسه. كنضيف 3 المعالق ديال الزبده كبار، 4 المعالق ديال زيت المائده، 1 2 3 4 يكونوا عامرين باش كتجي لاباط كتجي يعني مزيته. كنلقى معلقه كبيره سكر كلاصي، ونقدروا نبدلوها بمعلقه سكر كلاصي بمعلقه كبيره د الكونفيتور باش كتجي في نفس الوقت رطبه عاوتاني. كنضيفوا شويه د الملحه، شويه باش كتخرج المذاق. كنضيفوا معلقه صغيره صافي. كنبداو كنخلطوا هذا الشيء مزيان، يعني كندخلوا في هذا دقيق الزبده والزيت مزيان هكا. استعملوا بصعه من الاحسن. صافي كنخلطو مزيان الزبده والزيت والدقيق هكذا. كنضيفو داك الكاس الاول اللي مخلط فيه الروح د اللوز وما زهر والماء. دابا غنبقى نضيف الماء ولكن بشويه باش ما تجينيش العجينه جاريه، خصهاش تكون خفيفه وما خصهاش تكون قاصحه بزاف، يعني باش تساعدنا باش نشكلوا بها ان شاء الله كابوزان. نزيدو الماء. بالنسبه راني دايره في الاول القرفه، راه حطيتها باغيه نديرها العقده، راها ما القرفه ما كتكونش في العجينه، فقط حطيتها نسيت وحطيتها تما. ما كنحتاجوها حتى العقده ان شاء الله. كنخلطو ونحاولوا نجمعوا العجين. ضروري ما تسدلك شي شويه من بعد ما نجمعوا لها تكون شويه قاصحه، ضروري ما ندلكوها. حاولوا ما امكن ديروا الماء غير بشويه بشويه، والماء عادي يعني ما سخون ما والو.
ديروش الماء سخون باش ما تقطع لكمش العجين، وما تكثروش الماء، ديروا شويه بشويه، اللهم نبقاو نزيدوا شويه بشويه ولا تخفف لنا العجين. فما يصلحناش نزيدوا الدقيق، لان هاد المقادير غير ديال كيلو الدقيق. هكذا واخا كتعذب في الجميع ماشي مشكل. انا غادي نجمعها ونوريكم القوام ديالها. صافي انا حطيتها فوق سطح العمل بعد ما نقيته بطبيعه الحال. كندلكوها شي شويه، ضروري على الاقل 6 سوايع ترتاح العجين. ها نتوما القوام ديالها يعني ما كتجيش مرخوفه. حاولوا ندلكوها شي شويه باش كتساعدنا، وداك الزبده كنخلطوها مزيان. صافي دابا غادي ندير لها السلوفان، ندلكوها شي 10 دقائق ولا 7 دقائق باش تخلط مزيان، باش تجينا ساهله باش نشكلوا بها كاع الغزال ان شاء الله معاكم. صافي انا غندير لها السلوفان ونخليها ترتاح لي هكا شي 6 سوايع. صافي كنغطيوها بالسلوفان ونتلاقاو ان شاء الله، ندوزو العقده ديال اللوز نصايبها معاكم. انا جاني كوموند قلت زعما واخا مزروب نديرو معاكم. انا راني دايره يعني مازال درت عجينه وحده اخرى حتى هي ترتاح، لان عندي 3 كيلو ديال اللوز. وبالنسبه للعقده ديال اللوز فكنحتاجو بالنسبه، انا غنقول لكم بالنسبه للكيلو، انا ديجا هنايا عندي كوموند في 3 كيلو ديال اللوز. كناخذوا اول حاجه اللوز، كناخذوا الكاسرونه ولا شي كوكوط ونديروا فيها الماء حتى يبدا كيغلي، عاد كنرميو فيه اللوز لمده 7 دقائق. كنهزوه كنغسلوه بالماء بارد مزيان حتى كيشحد منه داك الحموره، باش اللوز ما يرجعش عليه داك الحموريه ديال القشار. صافي وكناخذوه الا بغيتو اللي يعاونكم دغيا حيدوا منه داك القشار، ومن بعد كتولي توصلي داك اللوز. القشار حساب ديري ليه غريبات ولا هكذا، ديري به شي حلويات اخرين ولا بيطاط ولا المهم. واللوز اللي مقشر كتشديه كديريه بشي فوطه بيضاء هكا وتجمعيه وتخليه ينشف شي شويه في داك الفوطه، يعني مجموع مسحيه مزيان وخليه شي 6 سوايع ولا صافي. وكتطحنيه كديري كيلو ديال اللوز مع نص كيلو سنيده، كيلو اللوز مع نص كيلو سنيده. انا نقول لكم المقادير بكيلو. بالنسبه للمقادير الكيلو ديال اللوز مع نص كيلو سنيده من بعد ما طحناه هو بحال هكذا، كنحتاجو معلقه صغيره ديال القرفه، معلقه صغيره ديال القرفه، معلقه كبيره ديال الكونفيتور، 2 معالق كبار ديال الزبده، 2 معلقات ديال الزيت، و2 معالق كبار ديال الماء زهر. هذا بالنسبه للكيلو ديال اللوز مع نص كيلو سنيده. انا غنخلي لكم المقادير في صندوق الوصف باش تقراو. انا بالنسبه لحنايا كنحتاج، انا نقول لكم كونفيتور بالزبده، كنحتاجو 6 معالق ديال الزبده، كنحتاجو 3 معالق صغار ديال القرفه، لان كل كيلو فيه معلقه، 1 2 3. حيت انا عندي 3 كيلو ديال اللوز طحنتو مع كيلو ونص سنيده. بالنسبه للكيلو انا كنولي نعاودها، كيلو ديال سنيده مع نص كيلو ديال اللوز مع نص كيلو سنيده. كنحتاجو، انا غادي ندير هنا الروح ديال اللوز باش يزيد يخرج النكهه ديال اللوز. ندير معلقه صغيره هكا، ما تكثروش بزاف حتى كيجي شويه هو شويه فيه المروريه. الكونفيتير غندير 3 المعلقات، 1 3 المعلقات. كل كيلو ندير فيه معلقه كبيره ديال الكونفيتير ولا 2، يعني خاصكم تشوفوا على حسب اللوز واش عندكم العقده قاصحه ولا رطبه. بالنسبه للزيت كنحتاجو كل كيلو فيه 2 معلقات ديال الزيت. انا عندي 3 كيلو غنحتاج 3 معلقات ديال الزيت، 1 2. ها بالنسبه للكيلو ديال اللوز مع نص كيلو سنيده انا عندي 3، غنزيد 3 4 5 6. انا درت 6 المعلقات على حساب
3 كيلو ديال اللوز. كنقولها ونعاود باش ما تكثروش، يعني باش ما يجيكمش فيه الدهنيات بزاف. بالنسبه للمزهر كل كيلو ديري فيه 2 معالق، يعني كنحتاجو 6 معالق. 2 1 2 1 2. هذا بالنسبه، انا كنقول بالنسبه ل 3 كيلو ديال اللوز. نتوما ديروا 2 معالق فقط المزهر صافي. كنبداو كنخدموه. راه خصو يتخدم على الاقل 15 دقيقه. راه اللوز خصو يتخدم شي يعني 15 دقيقه على الاقل، يعني حتى كيبقى اللوز كتبقى راه نتوما قاصح. فداك الزبده وداك الزيت، وتقدروا تزيدوا الزيت 2 معالق ولا معلقه على حسب، يعني الا كان اللوز عندكم ناشف نشفتوه بزاف عاد طحنتوه. ما كانش عندكم ناشف، انا عندي هو هذاك الصراحه. ها نتوما اذا كان عندكم ناشف فزيدوا. هانتوما هكا انا غنبقى نخدمو هكا. راه صعيب شويه ولكن معليش، تخدموا على الاقل 15 حتى 20 دقيقه. نتوما كتخدموا فيه حتى يتجانسوا العناصر مخيرين كاملين مزيان، باش ان شاء الله ندوزو داك الساعات نشكلوه معاكم. انا جاني الكوموند مزروب، ولكن قلت ما يمكنش ما ندوزوش مع قرب العيد الكبير ان شاء الله. الله يدخلوا علينا وعلى جميع المسلمين هاد العواشر بالصحه والهنا والهدايه. فقلت ما فيها باس نخدموا معاكم. انا نخدموا مزيان ورجع داك الساعات ان شاء الله نتلاقاو باش نشكلوا معاكم. خليت العجينه ارتاحت 6 السوايع صافي. انا غنبدا نخدمها. بالنسبه لعقده اللوز فانا وضعتها هكا في السلوفان، يعني بزاف راني واضعه بزاف هنايا. هانتوما صافي كنرولهم على شكل كويرات، من بعد كنروليهم بحال هكذا حريبلات. انا ندير معكم حتى تشوفوا بحال هكذا. كناخذ العجينه كنحاولوا نحطوها بحال هاد الطريقه هكذا مزيان. هذا اللي منقوش نخليوه شويه غليظ على الحجم ديالو، غليظ على حسب اننا نقشوه. اما اللي كيكون ما غاديش نقشوه فكديروه رقيق حتى كتبقى تبان سطح العمل اللي كتخدموا فيه. كنديروه هكذا وكنضغطوه هكا بالصبع الكبير، وكنجيو لهنا ونبداو كنطلعو بحال هكذا كنطلعو صافي. كنكملو هكذا بهاد الطريقه هكا، يعني كتجي هنا مرتفع. هانتوما كناخدو الجراره كنبداو كندورو بحال هكا غير شويه ونقطعو من هنايا صافي. كنديرو هكا ونبداو ندوروها لعنا. كناخدو المقاش بحال هكا ونبداو كنمشيو هكا بسهوله. ضروري ما نبعدو عاد ندوزو الجراره، لان العجينه كتولي تجمع فغادي تخرج الاقدام من يطيب. خلاص اللي باغي دير ناخدو كنمشيو على شكل هكا. نرجعو من هنا بحال هكا صافي. الكعبه ديالنا كتجي بهذا الشكل. صافي كنا معكم الثانيه بنفس الطريقه هكذا. كنضغطو هنا ونمشيو طالعين هنايا. حاولوا نضغطو هنا في الجوانب. خلاص الكيردون الا شفتوا شي هواء كاين هنايا هكا بحال هكا صافي كنمشيو كنضغطو هكا بحال هكذا. كناخدو الجراره كنبعدو على بحال هكذا صافي. بحال هاد الطريقه هكا كناخدو
نقاش ونمشيو كنديرو هكا. كنتمنى يكون واضح. صافي كنقلبوها هكا في يدنا باش نمشيو كندورو بحال هكا. ونرجعو عاوتاني لهاد الجهه هانتوما كتجي غزال في المنظر. صافي كنرقوا العجينه بهذا الشكل. انا غادي ندير هذا النوع العادي يعني بلا ما نقشو. كنحطوها هكذا بهذه الطريقه ثم كندورو هكا عليها العجين. ضروري ما نشيطو هنا العجين، نحطوه هكذا نبداو كنضغطو بهذه الطريقه ونهبطو من هنا هكا. بعدا من هنايا هكا نهبطو بحال هكذا ونجيو لهنا ونبقاو كنديرو هكا. يعني يدينا ما نوصلوهاش حتى لتحت في الوسط بحال هكا. هانتوما هذا هو الكعبه البلديه، كانوا فقط كيديروها فقط هكذا. صافي كنجيو لهنا ونقطعو نبعدو شي شويه على العجين على العقده ونديرو هكذا. كتجي هكا كتجي من هنا هانتوما يعني كتجي ترونسبارون. انا ساليت يعني درت بزاف د اللاطات حيت عندي كوموند فيه بزاف. غنخليه ليله كامله من بعد ما نثقبو كامل بالابره رقيقه ولا شي فنيته هكا نثقبو مزيان. وغادي ندهنو ببياض البيض كامل. غنشد البياض البيض نخدمو مزيان نطربو بالفرشيطه ومن بعد داك الساعات غادي ندهنو كامل ونخليه حتى لغدا ليه في الصباح يعني ليله كامله يبات باش كتيبس داك العجين مزيان وكتشد لا فورم ديال كعب الغزال. صافي ونطيبوه عادي الفوق في الفران. يلاه يبدا كيتحمر من التحت نهبطوه فقط كنشوفوه يلاه الورقه كتولي بحال كتشمع وكطيب شي شويه يعني ما تحمر ما والو وكنخرجوه ونطلقوه في طبق التقديم. صافي المشاهدين والمشاهدات الكعبه ديالنا من بعد ما طابت كتجي هكذا. انا ما كنحمرهاش يعني غالبا ما كتحمرش كتجي هكذا كتجي غزاله. درت فوقها الناباج يعني كتجي واعره. هانتوما تجي ما نديرو هانتوما يلا من تحت كيكون اللون ديالها ذهبي. هنايا هانتوما كيجي المنظر ديالها غزال. هانتوما كتجي ترونسبارون كتبين العقده ديال اللوز كتجي غزاله. جربوها ما غاديش ندموا عطيتكم جميع التفاصيل اللي باش تطلع لكم الكعبه ديالكم غزاله. خلاص انا درت هنايا المعالج بنفس الطريقه. هانتوما بنفس العجين بنفس العقده كنديرو الدميجات. هانتوما كيجيو غزالين. بالنسبه للمنقوش حتى هو كيجي غزال. هانتوما كتشوفوا كيجي المنقوش. هانتوما كيجي غزال. ما تنساونيش بالاشتراك واللايك وتفعيل الجرس. وبطبيعه الحال كيجي هاد اول مره اشترك معايا في القناه وبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. نتمنى تكون الوصفات ديالي تنال الاعجاب ديالكم ويكون عندكم الصداقه ديالكم. دمتم في رعايه الله والى فيديوهات قادمه ان شاء الله. مع السلامه.